بزيادة فعله المقصود الدرر المراد به الهداية ومنه البداية وإليه النهاية بحمده الغاية وإقامة الرواية وعين العناية وحسن الكفاية والصلاة والسلام على الإمام الأعظم للرسل الكرام مالك وشافعي أحمد الكرام يقول الحسن بلا توقف محمد الحسن أبو يوسف فإنه الأصل المحيط لكل فضل بسيط ووزيد وبسيط والبحر السخار ورد المختار وخزائن الأسرار وتنبيه الأبصار وظواهر الأنوار وتنبيه الأبصار وخزائن الأسرار وظواهر الجواهر البدائع النوادر المنزه وجوبا عن الأشباه والنظائر مغني السائلين ونساء المساكين الحام القدسي لكل كمال قدسي الكافي الوافي الشافي المصطفى المستشفى المجتبى المنتقى الصافي عدة النوازل وعمدة المفاضل وخلاصة الأوائل وعلى آله وصحبه وأهله وحزبه مصابيح الدجى ومفاتيح الهدى وخزائن الأسرار وتنوير الأبصار بكلا الطرفين والخطرين الكريمين وكل منها نور العين ومجمع البحرين وتنوير